هلا عريس، هلا ابو شريك يابا، واخيرا نور ابو حسين. الف مبروك لك وإنا فرحتونا ورفعت روسنا وبيضت وجهنا. يعني فرحة المنتخب فرحة وفرحتي بيك فرحة ثانية، لأن انت ابو شريك بعد. اكيد. انا وجهي خير عليك علاوي. ثانيا. بس احكي لهم، احكي لهم. فرحتك وفرحة الجمهور بالنسبة لي كلش كبيرة. صوتك رايح، الله يساعدك. اي والله يعني. ومتعبينك. لا، هذا واجب. تعبان تعبان. العراق يستاهل كل شيء. فدوى لعيونك حبيبي يا ابو حسين. حبيبي روح. والله يعني الفرحة عامة والله وخاصة. تستاهلون الفرحة، بس هو البكي ها. شلون اقول لك، البكي مالتكم هو معبر يعني. يعني. صدق والله، يعني انت شفت الفيديو؟ فرحة بكي انت يعني. غسان وغير والناس هاي على كلها. ال social media، الله اكبر. حبيبي.